السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كنتواجد عند واحد الفلاح في النواحي ديال تاوجطات. كما كتلاحظوا هو داير الحجر على هذا البير هذا، لقى فيه الماء قليل، وجيت ان شاء الله باذن الله نشوف له واش هذا البير هذا واش ممكن يزيد فيه او لا الماء المنابع اللي داخلين في هذا البير هذا. بقاو معايا حتى الاخير الفيديو، ما تنساوش تدعمونا في القناه، جزاكم الله خيرا. دابا اول حاجة الاخوان غادي نشوف الماء الاتجاه ديالو منين جاي، عاد غادي نشوف المجمع ديالهم. عندي العواد باش كندير العلامات وعندي الجهاز ديالي، اجيو معايا. كما لاحظتوا الاخوان هذا البير هذا فيه ثلاثة ديال المنابع، يعني ثلاثة ديال المنابع فهو راه قليل بالنسبة لهذا البير هذا، ما غاديش يمكن نزيد فيه، واخا يزيد فيه راه الماء اللي كاين هو راه هو اللي كاين، يعني ثلاثة ديال المنابع فقط هما اللي كاينين في هذا البير هذا.